جيشها قتل أكثر من مليون إفريقي. جرح الجرائم التي أحدثتها قواتها في قلوب الأيرلنديين لم يندمل بعد. آلاف الأرجنتينيين كانوا ضحايا نفوذها الاستعماري. نهبت الهند تحت حكمها، وسرقت ماسات تقدر ب400 مليون دولار من الهند ليزين بها تاجها. وفي الشرق يذكرونها بالعدوان الثلاثي على أم الدنيا، واليمن السعيد الذي دخلت فيه لإشعال الفتن. لم تزر إسرائيل قط، لكن تجمعها بالإسرائيليين علاقة فريدة. وبين جدران بيته إذا ما سألنا حفيدها هاري عن أمه وزوجته وماذا فعلت بهما الجدة الحنون، فسيخبرنا بالكثير. تابعوا معنا في هذا الفيديو الوجه الآخر للملكة إليزابيث، لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. ملكة بالصدفة. لا يعرف الكثيرون أن وصول الملكة إليزابيث للحكم من الأساس كان بمحض الصدفة، وذلك بعد أن تنحى عمها الملك إدوارد الثامن عن العرش عام 1936 ليحكم شقيقه والد الأميرة إليزابيث الملك جورج المملكة المتحدة البريطانية، وبذلك أصبحت إليزابيث ولية عهده وتولت حكم البلاد بعد وفاته. فلولا الصدفة التي تنحى بها عمها عن العرش لم تكن أبدا لتصبح ملكة بعد وفاة والدها عام 1952، وقد أصبحت حينها رئيسة رابطة الكومنولث والملكة ل7 بلدان مستقلة من دول الكومنولث، وهي المملكة المتحدة وكندا واستراليا ونيوزيلندا وجنوب أفريقيا وباكستان وسيلان أي سريلانكا حاليا. وما يزال الكومنولث قائما إلى اليوم على شكل اتحاد سياسي يضم 54 دولة أصبحت اليوم تحت رئاسة الملك تشارلز الثالث. ويعد الكومنولث اتحادا استعماريا يضمن نفوذ بريطانيا الدولي في المستعمرات التابعة لها. لو اعتذرت لأحزننا موتها. فور إعلان وفاة الملكة إليزابيث عمت العالم حالة من الحزن طغت على وسائل التواصل الاجتماعي والأخبار والصحف، لكن في المقابل كانت هناك أصوات لم يسلط الضوء عليها كثيرا، وهي أصوات الاحتفالات في دول كثيرة بوفاة الملكة، حيث سادت الاحتفالات الشطر الجنوبي لجزيرة أيرلندا، بينما أظهر مقطع فيديو مشجعي كرة قدم أيرلنديين وهم يهتفون احتفالا بموت الملكة إليزابيث. كما انتشرت مقاطع فيديو لأيرلنديين أيضا يتجمعون في الشوارع احتفالا بوفاة الملكة، وآخرون تداولوا مقاطع تعبيرية معبرة عن فرحتهم بوفاة من أسموها رمزا استعماريا، إذ تركت عقود الصراع الدموي في الجزيرة الأيرلندية بين البريطانيين والأيرلنديين جرحا غائرا في قلوب الأيرلنديين تعود جذوره إلى بداية عام 1920 بعد انفصال جزيرة أيرلندا. وخلال الفترة ما بين 1970 إلى 1990 أي في عهد إليزابيث تفاقم الصراع وكثرت الهجمات المسلحة، وكانت أشهر الأيام الشاهدة على تلك الفترة السوداء الأحد الدموي عام 1972 حين قتلت القوات البريطانية 14 مدنيا نظموا مسيرة تطالب بحقوق الأيرلنديين. وبينما انتهى الصراع بين البلدين بتوقيع اتفاق الجمعة العظيمة، إلا أنه بدا واضحا لحظة وفاة الملكة الراحلة أن الأيرلنديين لم ينسوا ما فعله البريطانيون بهم. إفريقيا لا حداد على القتلة. ومن أيرلندا إلى إفريقيا، حيث كشفت وفاة الملكة جروحا لم تندمل لدى الأفارقة أيضا. وبينما قدم الرؤساء التعازي، عبرت الشعوب الإفريقية عن رفضها الحداد على الملكة، لتعيد وفاة الملكة إليزابيث الثانية إحياء الجدل حول الماضي الاستعماري لبريطانيا في إفريقيا، والذي وصفته الصحف الكينية بأنه فصل دموي في تاريخ كينيا بسبب فظاعات ارتكبت ضد شعب كانت خطيئته الوحيدة المطالبة بالاستقلال، حيث توفي أكثر من مليون شخص بين عامي 1967 و 1970، وذلك خلال حرب الاستقلال في جنوب شرق كينيا الإفريقية. كذلك كتب موكاما وانغوني، وهو كاتب روائي نيجيري مشهور،
تغريدة على تويتر قال فيها: لو كانت الملكة اعتذرت عن العبودية والاستعمار الجديد وحضت العرش على تقديم تعويضات عن ملايين الأرواح التي سقطت باسمه، فربما كنت سأفعل الشيء الإنساني وأشعر بالحزن. كما يتذكر الكينيون 8 سنوات من القمع البريطاني سقط خلالها 90,000 من الضحايا الكينيين بين قتلى ومشوهين، بينما وقع 160,000 كيني في معسكرات الاعتقال. طعنات في خاصرة الدول العربية. مصريون كثيرون أيضا رفضوا الحداد على الملكة أو الحزن عليها، مستذكرين الأحداث الدامية المرتبطة باسم الملكة الراحلة في المنطقة العربية، ومنها العدوان الثلاثي على مصر، والذي وقع في عهد الرئيس المصري الراحل جمال عبد الناصر بعد قرار تأميمه قناة السويس عام 1956. القرار الذي استفز بريطانيا وملكتها آنذاك، فشنت بالتعاون مع فرنسا وإسرائيل الهجوم الأعنف في تاريخ المحروسة، والذي عرف باسم العدوان الثلاثي. ومن مصر إلى اليمن، ففي عام 1962 حين دعمت بريطانيا تحت زعامة الملكة إليزابيث الملكيين ضد إعلان الجمهورية في اليمن، والتي أعلنها اليمنيون بدعم من الجيش المصري بقيادة جمال عبد الناصر، لكن بريطانيا تدخلت في البلاد ودعمت الملاكيين بالسلاح ضد الجمهوريين. وإذا ما توجهنا إلى فلسطين، فالملكة هناك حاضرة رغم أنها لم تزر تلك الأراضي أبدا، وعلى عكس رؤساء الدول العظمى لم تكن لها أي زيارة لإسرائيل، رغم أنها زارت كل دول الشرق الأوسط تقريبا، ولا أحد يعرف السبب تحديدا، خاصة أنه لا يوجد عداء علني بينهما، بل على العكس تعرف العلاقات البريطانية الإسرائيلية بأنها علاقات وطيدة. الحفيد هاري الشاهد الأكبر. إليزابيث معروفة بتقديسها للبروتوكول الملكي، والعادات والتقاليد الملكية لديها أهم من الجميع، حتى من أقرب المقربين لها. وبينما تبدو دائما الأم الرؤومة المبتسمة، إلا أن شبهات كثيرة تدور حول علاقتها كأم بزوجات أولادها، فمن تسير على العادات تسلم، ومن تتحدى فالويل لها. وأول من ذاق مر غضب إليزابيث كانت الأميرة ديانا، التي دارت شبهات كثيرة عن أنها دفعت حياتها ثمنا لتحديها الملكة بعلاقتها مع رجل عربي بعد طلاقها من ابنها. وليس ببعيد عن ديانا ها هي ميغان ماركل، شاهد آخر على تسلط إليزابيث، إذ دفعتها إلى الخروج وزوجها من العائلة الملكية، وذلك لأنها كانت تسير على نهج ديانا في عدم الاكتراث كثيرا بالعادات الملكية التي تقدسها إليزابيث. ويتحدث كثيرون عن أن هاري كان شاهدا على تسلط جدته من ناحيتين، على أمه بالبداية ثم على زوجته. إنها لمحات عن وجه آخر للملكة المحبوبة، وليست الوحيدة، فجيشها الوطني قتل الآلاف في المالايو الموجودة في ماليزيا حاليا، إضافة إلى صراع جيشها على فوكلاند في الأرجنتين والذي أوقع مئات القتلى، كذلك ممارسات القمع والتعذيب والعبودية التي برزت في التاريخ الاستعماري البريطاني في مصر والعراق واليمن وغيرها. تلك هي وجهات نظر الرافضين للحداد على الملكة الراحلة، فهل ترى أنهم محقون في وجهة نظرهم؟ شاركنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك المزيد دائما.